يدخل فول تيم. النادي فول الاهلي تيم. كان لازم يدخل المباراه وعايز يكسبها، مش يريح يهنيه على صداره المجموعه، وايضا على انهاء دوري المجموعات بهذا الشكل، واتصور انه الاهلي حقق ما اراده، وايضا على المكاسب من اللاعبين الشباب في مباراه اليوم. كابتن سيد مبروك يا كابتن سيد. الله يبارك فيك يا كابتن شوبير، ازي حضرتك وتحياتي كابتن وليد وكابتن اشرف. اهلا بيك يا بيمسوا عليك يا كابتن مبروك. سيد. يعني خليني الاول طمني على شريف عبد الفضيل. هو شريف عنده شد في العضله الخلفيه، بكره هنعمل اشعه ان شاء الله الرحمن ونحدد بقى مدى المده الزمنيه اللي هيحتاجها. نعم كابتن، ما هي اهم مكاسب لقاء اليوم من وجهه نظرك؟ لا حاجات كتير، بالتاكيد استضافه المجموعه ده اهم مكسب، لكن كمان في على الاسلوب على المستوى الفني عندك رامي، عندك شكري، عندك تريزيجيه طبعا واستمراريته، عندك سعد الدين سمير، عندك مجموعه بقى لها فتره طويله ما بتلعبش، عوده عماد متعب لفورمه المباريات، كتير جدا يعني. واهمها كمان ان انت بتثبت نفسك ان انت عندك فريق متكامل حتى لو غاب عدد كبير جدا. انت عارف الاسطوري يمكن فكره الخوف من الانذار او الانذارين صحيح كانت مشكله كبيره بالنسبه لنا. كان الاهميه الاولى طبعا للدور قبل النهائي ان انت توصل كامل العدد. ما كنتش افرح لو كسبت مثلا الزمالك 3 ولا 4 ولا 5 ولا ايا كان العدد ويغيب عني 4 5 لعيبه في السيمي فاينل يعني. يمكن انا مختلف مع الكابتن وليد في دي شويه. الو معاك يا كابتن. اتفضل يا كابتن. الو. طيب وقلت له مختلف مع الكابتن وليد في التليفون. أيوة كمان اختلف معانا. بس خليني اسالك عن النهارده بعد التاهل في صداره المجموعه الحمد لله والمباراه القادمه مع سانشاين، هيبقى استعدادك ازاي لهذا اللقاء يا كابتن سعيد؟ والله طبعا يعني بالتاكيد هتبدا تستعد، هتبدا تحط الفترات هناك في نيجيريا، هتبقى هتسافر بالتاكيد قبليها نشوف الاهواء ايه، مكان الاقامه، مكان التدريبات اللي هناك. يمكن احنا انت عارف الخيارات اللي هي ما بين 5 و6 و7 ده المباراه الاولى. لو كنا هتفرض ميعاد مع دلوقتي انت مستني الجواب من عندهم، يعني هل هيلعبوا يوم 6 هيلعبوا يوم 5؟ هم عاده ما بيلعبوش يوم 5. هو غالبا السبت، بيبقى السبت غالبا يوم 6 يعني. حتى من اسبوع جبنا السيديهات كلها اللي خاصه بالترجي وصن جبنا الماتشات الترجي في جبنا ماتشات كلها يعني تحسبا لها نوع فيه. دي حسابات فنيه، نامل يا رب ان احنا نعديها بشكل كويس. فرقه لازم تحترم ولازم الساحليه المتنيه نتائجها كانت هي سابقه النجم الساحلي. طبعا المباراه طب هنعود للاتصال الو يا كابتن سيد اتفضل. عندها امكانيات كويسه، عندها قدرات هجوميه على فكره، عندها فراوده كويسه، فبالتالي لازم تحترمها ولازم تقدرها وتعمل حاجها. وهو صوره كابتن شوبير انت عشان توصل للنهائيه حتى لو لازم تكسب، لو لازم تكسب، فالنتيجه واحده يعني. طيب هل تتمنى مباراة الدور قبل النهائي تبقى بجمهور كابتن سيد رغم حالة التوتر اللي موجودة بين أول مرة في تاريخ النادي الأهلي حالة التوتر بين الجماهير واللاعبين؟ وعندي معلومة أرجو ألا تكون صحيحة أنه بعض من الجماهير يفكر في اقتحام النادي بعد 2 3 وأنه يقلع اللعيبة التيشيرتات عشان يمنعهم من المشاركة في المباراة الرسمية. والله بص يا شوبير، مفيش حد في الدنيا عاقل ابدا يقدر يقول ان انا استغنى عن جمهوري. يعني حتى وان كان بعض الاوقات او بعض الازمنه بيبقى فيها بعض الاضطرابات كده، لكن الاصل هو دايما اللي بيفضل يا كابتن شوبير. بالتاكيد لو اتخيرت 100 مره ان الجمهور يجي معايا في المباراه اللي جايه هختار 100 مره ان الجمهور يبقى موجود معايا. كابتن كان في تصريحين متضاربين، تصريح كابتن حسام البدري قال انه من الممكن ان يشارك ابو تريكه افريقيا، حضرتك قلت الايقاف على كل المباريات محليا وافريقيا، وبالفعل لم يشارك ابو تريكه اليوم، هل بالفعل الايقاف على كله يا كابتن سيد؟ والله يا كابتن بص احنا خدنا يعني الموضوع انتهى كده خلاص واتقفل، مش محتاج ان انت تتفتح. هو انت عارف الاهلي بيبقى واضح دايما في قراراته، فالموضوع منتهي يعني. كده ولا كده الموضوع منتهي يعني ما فيهوش كلام. انت كجهاز خدت قرارك وخدت موقفك وقلته خلاص، ما حسيتش ان انت هتغيره. نعم كابتن سيد، هل هيبقى في فرصه للمرحله القادمه للدفع بمزيد من الشباب بعد نجاح التجربه مع تريزيجيه وسعد سمير ورامي ربيعه النهارده؟ حسابات فنيه يا كابتن، بتبقى كل واحد له مرحله له مرحلته له وقته.
بتستخدمهم في الاوقات اللي تحقق فيها مصلحه الفريق وتحقق فيها كمان مصلحه اللاعب نفسه. يمكن اي لعيب في الدنيا كلها بيحتاج فرصه، ولما بتجيله هو اللي بيتمثل بيها، لكن لما بتجيله كمان هل هو على الاستعداد الفني والاستعداد النفسي ولا لا؟ لازم يكون كده. يمكن انت عارف كمان بعض المشاركه الفعليه على المباريات المحليه بتدي مسافه زمنيه كبيره جدا. نعم. بتبقى بتحتاج وقت اطول. صحيح. يبقى لي فتره طويله جدا. لو تيجي اخر مباراه تشوفها هتلاقي من فتره طويله، هتلاقي رامي من فتره طويله. نعم. يعني لو بتشارك في مباريات محليه تقدر تخليه يستعد، تقدر تستعد في المباريات المحليه بعد 4 ايام، بعد 5 ايام تلعب مباراه اولى ومباراه ثانيه وهكذا. لكن ما بين المباراه والمباراه اسبوعين، يمكن ما بين المباراه دلوقتي والمباراه اللي هي في السيمي فاينال 3 اسابيع، يعني انت هتلعب بعد 3 اسابيع من دلوقتي ما كنتش ولا مباراه رسميه، وبالتالي بتتاثر بالتاكيد. يعني لكن الحسابات اعتقد انها موجوده في الاذهان، الدفع موجود في الاذهان بغض النظر عن الشباب او اللي ما بيلعبوش. لكن انت بتدي النهارده، بتدي احمد صديق، بتدي رامي، بتدي سعد، بتدي تريزيجيه، بتدي عماد بعد فتره. كل دي اسماء كانت غايبه بقى لها فتره. كابتن سيد عبد الحفيظ، تهنئه متجدده وكل التمنيات بالتوفيق ان شاء الله في الدور نصف النهائي. اخد نجم